نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الحمد لله الكريم الرزاق الذي جعل الحياء من أعظم الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على محمد عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه أهل الحياء والرشاد. أما بعد، أيها الإخوة، إن خلق الحياء من الأخلاق الحميدة التي حث عليها الشرع المطهرة ورغب فيها، بل عدها نبينا صلى الله عليه وسلم من شعب الإيمان، فقال: الإيمان 69 شعبة، والحياء شعبة من الإيمان. والحياء دليل على المروءة، وعنوان على الشهامة، وآية على حسن الخلق، فهو عزة في ثوب التذلل، وشموخ في زي الانكسار، والهمة في رداء التواضع. وإذا انعدم الحياء في نفس الإنسان فلا تسأل عن أفعاله، ولا تتعجب من تصرفاته. عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. أحبتي في الله، ما أعظم أن يكون الإنسان حييا يستحي من الله، لأن الحياء يمنع صاحبه من الوقوع في المعاصي، ويمنعه من رذائل الأقوال والأعمال والأفعال والصفات. وأولى الناس بخلق الحياء النساء، وقد خلد القرآن الكريم ذكر امرأة من أهل هذا الخلق. قال الله عنها: فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فيا عبد الله، أين خلق الحياء من امرأة والرجل؟ أين خلق الحياء من رجل وامرأة يعصي الله عز وجل في خلوة وينسى أن الله مطالع عليه؟ وأين خلق الحياء من فتاة تتكلم مع شاب أجنبي بالمكالمات المشبوهة؟ وأين خلق الحياء من امرأة تخرج من بيتها متبرجة متعطرة تخالف بذلك أمر الله سبحانه وتعالى؟ وأسأل الله تعالى أن يرزقنا التقوى، ويجملنا بالحياء، ويوفقنا جميعا لطاعته، وما علينا إلا البلاغ.